وله الحمد على ما أنعم سبحانه. لا علم لأحد إلا ما علم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد أذن الخير التي استمعت واستقبلت آخر إرسال السماء لهدي الأرض، ولسان الصدق الذي بلغ عن الحق مراده من الخلق. وبعد، فقد عشنا في الحلقة السابقة حول خواطر تفسير القرآن الكريم، وعلمنا أن القرآن سمي قرآنا لأنه يقرأ، وسمي كتابا لأنه يكتب. وقلنا إن الحق جعل من جنود حفظ القرآن حفظا في الصدور وتسجيلا في السطور. وقلنا إن من علامات إنصاف الحق للخلق أن يديم لهم منهجه إدامة لا تدخل في اختيار البشر، ولكنها فوق مقدورات اختيار البشر. فإننا لو نظرنا إلى الأمر المنهجي في القرآن لوجدنا الناس كلما تقدم بهم الزمن تحللوا من المنهج، ولكن مع تحللهم من المنهج نجدهم يعنون عناية خاصة بتوثيق كتاب المنهج وهو القرآن، فيطبع في أشكال متعددة ويسجل على أنماط متعددة، ويكون من جنود حفظه وتسطيره من هو غير مؤمن به، مما يدل على أن الحفظ ليس من التكليف في البشر، ولكنه حفظ مقطوع من الله بوعد الله ومن الله. ولو أن الأمر كان منطقيا لكنا أهملنا تسجيل القرآن كما أهملنا تطبيق منهجه في سلوكيات الحياة، وإذا لأصبح الأمر منطقيا، ولكننا نجد إهمالا للمنهج كنظام يحكم سلوك البشر، وتوثيق للمنهج من حيث تسطيره وتسجيله وحفظه عناية به، مما يدل على أن الحق سبحانه وتعالى حين طرق قضية الحفظ أطلقها ليؤكدها واقع الحياة: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. إذن فلا عذر لأحد في أن يختفي منهج الله عن الوجود، ولكن الناس حين يصرفون أنفسهم عن مطلوبات المنهج القرآني يكونون داخلين في دائرة التكليف في الأمر الاختياري، ودائرة التكليف دائما عرضة أن تطاع وعرضة أن تعصى، والشيء ما دام عرضة أن يطاع وما دام عرضة أن يعصى فالحق سبحانه وتعالى أدخل ذلك في الأمر الاختياري فقط. والأمور التي تترتب عليها مسائل الحياة أمور لم يجعلها الله اختيارية، بل أمور فرضها الله على الكون بجميع أجناسه إلا الإنسان في دائرة الاختيار. فالجماد والنبات والحيوان والإنسان في غير دائرة الاختيار مقهور على أفعال ليس له أن يفعلها أو لا يفعلها. ومن هذا بقي نظام الوجود صالحا في كل شيء مقهور عليه المكلف، ولكن الخلل إنما جاء من ناحية مخالفة المختار فيما يأتي به منهج ضد الاختيار.
إذا كنا نريد أن نعيش القرآن وأن نحيا الكتاب، كنت أننا لا نطمع في أن نفسره، لأن تفسير القرآن متروك للزمن إلى أن تقوم الساعة، وكل زمن سيتسع لتفسيره تفسيرا يتفق مع قضايا الكون كله. أما الأحكام التكليفية فلا تريد تفسيرا، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم انتهى منها، لأنها أمر يتعلق به ثواب وعقاب، وأمر المتعلق به ثواب وعقاب يستوي عنده من أدرك عصر النبوة ومن يدركه قيام الساعة، فيجب أن لا يكون فيه شيء غامض. فإن كان هناك كنز لبعض الأسرار فذلك الكنز لأن بعض العقول لا تطيق أسرار الحياة التي يشير إليها القرآن الكريم. ولذلك نؤثر دائما أن نقول أن كل مفسر يحوم بخواطر إيمانية حول القرآن الكريم،